اول مرة كيوقع لي هذا الفلاش هذا، عرفتي انا فلاش كي داير؟ ما عمرو وقع لي في الحياة ديالي، اول مرة كيوقع لي، يعني ما عمرو وقع لي في الحياة ديالي، عرفتي راه مده يعني شحال وانا نخيط وشحال وانا كنخيط، ما عمرو وقع لي هذا الفلاش هذا. دابا المشكل ديالك كيفاش الفلاش؟ المشكل تا دوزت الجرب وساليت عاد والله الا هاد الفلاش اول مرة كيوقع لي بهاد البياسه هادي الغوت كي داير. بغيت نبارطاجيها معكم صناعية راه بيبقاو يضحكوا عليا. شوف على فلاش كي داير. دابا الهبطه ما مقطعاش حتى لتحت. ودابا واحد التركيز درتو، واحد التركيز زدتو هو هذاك، واحد التركيز قلبتو. دابا فاش ساليت الجناب، ودابا ساليت الجناب مرة، فاش بغيت نشب الطوق شوفوا كي لقيتو داير، ما غاديش خياطة جديدة، اخر ما كاين في الخياطة هي هذه اللي وقعت لي اليوم. دابا خصني نفتح هاد الجهة كاملة ونقلب التركيز، عاد يمكن نقاد هداكشي. هات جا ساليت البياسة مرة، بغيت نعمر لها غير الطوق هنايا لقيت المشكل فيه إن. يلا تحياتي يا الخوت، تهلاو فراسكم.